السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة الاحوال ديالكم؟ مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير، وكنتمنى احوالكم كلها تكون مزيانه ان شاء الله. اليوم جيت نقدم لكم واحد الشقة مولاها باغي يبيعها، كاينه في الطابق السفلي في موقع زوين بزاف، قريب للترام، قريب المرجان، قريب لجميع المواصلات تقريبا، يعني حداك طاكسيات البيضين، حداك الترام، حداك مرجان، حداك ديكاتلون، حداك، يعني جات في موقع زوين بزاف بزاف. المهم انا غادا نوريها لكم. هذا هو الباب ديال الشقة، وهذا الباب، هذا الصالون، الصالون كبير والصباغه راه الدار يلاه مصبغه، يعني اللي غادي يسكنها غادي يجففها فقط، يعني ما يصبغ حتى شي حاجة، والدار نقية، يعني مولا غادي يجي يعاود لها التجفيفه، يعاود يغسل لها الشراجم، راكم عارفين ضروري. المهم الدار يلاه مصبغه، الصباغه جديدة، الدار جات في الطابق السفلي، ولكن الطابق السفلي راه عالي شوية، وصراحة جا موقع زوين وقريب لكل شيء. هذا هو الصالون، هذا هو الصالون، وهذا مريح مريح، وهذا المريح كيطلع على واحد الكوزينة، يعني تقدر ديرو بيت الماكلة، كوزينه زوينة وكبيره. كوزينه فيها بلاكارات لتحت، راه الله مولاها مصايبهم، راه ما مسكونة ما والو، مولاها شراها وما سكنهاش. ها هما دار لها بلاكار، بقى لها بلاكار الفوق، ولكن راها صراحة راه مصلوحه مزيان، مولاها صالحها مزيان، ودير لها هاد الشرجم، هاد الشجرة ما كيبينش، جا زوين ما كيبينش. المهم ها هو بلاكار، كوزينه صراحة كبيرة، ماشي كوزينه صغيرة، كبيرة. انا نبعد باش تشوفوا مزيان كوزينه. وحتى داك الدجاج اللي في الكوزينة ما تيبينش. والكوزينه ملي كتخرج من الكوزينة باش نوريكم، ملي كتخرجي من الكوزينة كتخرجي للمراح، هذاك المراح تقدري ديري بيت الجلوس، تقدري ديريه فيه salle à manger، المهم جليسه مزيانه. وها هو الصالون اللي كنا دزنا ليه هو الاول. المهم انا غادا ندوز لكم الحمامات. هذا حمام، طواليت. صراحة الدار مصلوحه، مولاها لا يسكن فيها، غيجففها ويسكن فيها. وكاين هنا لافابو، لافابو مراية بالزجاج ديالها، ها هي. وكاين هنا الدوش، هذا الدوش، هذا الدوش، يعني دوش وطواليت. الدوش راه كبير ما صغيرش. كاين راه كاين صراحة راه الدار متيسعة، راه ماشي صغيرة. وهنا بيت النعاس، بيت النعاس راه مولاها داير فيها بلاكار كبير، داير فيها هاد البلاكار، وداير فيها بلاكار ديال الحوايج، والفوق من الفوق حتى لتحت. ها صراحة بلاكار، نبعد باش نشوفوا البلاكار كله. ها هو شفتوا بلاكار من الفوق حتى لتحت. صراحة زوينة الدار، اللي شراها لا تكون من نصيبه، يكون محظوظ، لان الدار مصلوحه، مولاها صلاحه مزيان. هذا بيت النعاس، وهذا حتى هو بيت النعاس ولا بيت الجلوس، يعني كديروا اللي بغيتو. بيت كبير، راه بيت كبير ماشي صغير، باش تشوفوا مزيان. يعني اللي غياخدها يكون من المحظوظين، لانها الدار مصلوحه، غادا عاد تجي وتسكن فقط، يعني ما تحتاج لا صباغه. الصباغه راها هي الصباغه مصبوغه، ها هي الصباغه، الدار راه مصبوغه، يعني يلاه صبغها مولاها، يعني ما تصبغها ما حتى شي حاجة. الدوش، الحمام، وجات في السفلي. صراحة الدرجة الزوينة اللي جات كانت في نصيبو غيكون من المحظوظين. وزعما راه الدار مصلوحه مصبغه كلشي، غادا عاد تجي. المهم اللي بغاها يتواصل معايا وانا نعطيه الرقم ديال مولاها باش يجي يشوفها. دارها زوينة، جات في عين السبع في الامان حدا مرجان في الطابق السفلي. المهم هذه هي الدار، اللي عجباتو يخلي لي message وانا نعطيه الرقم ديال مولاها. هادشي اللي كاين. يلا السلام عليكم.